النهارده هنكمل الكورس كيراتوكونس ذا هول ستوري. هنتكلم على النوموجرامز، هنتكلم على الكومبايند بروسيدرز، improving of vision after intracorneal ring segments and complications of intracorneal ring segments. Regarding the nomograms, each intracorneal ring segment model supplies its own nomogram, which is good for beginners. Individual modifications based on personal experience may come later. Whatever the nomogram you use, you must do a meticulous subjective refraction. اتكلمنا قبل كده عن الريفراكشن وقلنا ان الريفراكشن is very important in the patients of keratoconus, especially in intracorneal ring segments. If difficult, you may use wavefront analysis to have objective refraction where you can start and have the most acceptable corrected visual acuity. قلنا قبل كده لو ما عرفناش نعمل ريفراكشن للبيشنتس اللي عندهم كيراتوكونس ممكن نطلب منهم ويف فرونت اناليسيز، لان هو بيديك الاوبجكتيف ريفراكشن اللي منها ممكن تبتدي تعمل له ريفراكشن وتوصل to the best corrected visual acuity. هنبتدي الاول بالكيرا رينج نوموجرام اللي احنا معظمنا اشتغل بيه. Identify the asymmetry type according to the distribution of ectasia along the steep meridian. أول حاجة لازم نعرفها قبل ما نبتدي الكيرا رينج نوموجرام احنا which type of ectasia. بنعرفها على حسب ال distribution of ectasia along the steep meridian. لو دي ectasia وده ال position of the steep meridian ده بيسموه type 1 لأن هو 100% on one side وبالتالي بنستخدم nomogram A. لو دي برضو ectasia وده ال position of steep meridian ده بيسموه type 2 علشان 80% to one side and 20% to the other side وبرضه بنستخدم فيها nomogram A. لو دي ectasia وده وضع ال steep meridian ده بيسموها type 3 because the distribution is 60% to one side and 40% to the other side وبنستخدم ساعتها nomogram B. This is the last type. لو دي ectasia وده ال position of the steep meridian ده بيسموه type 4 because the distribution is 50% on both sides وبنستخدم فيها nomogram C. هنبتدي ناخد 2 examples عشان نعرف ازاي بنعمل الكيرا رينج نوموجرام. A case refraction فيها -5 diopter sphere with -4 diopter cylinder axis 135 where the best corrected visual acuity is 0.7. Step number 2, you must check the mesopic pupil size to be smaller than 5 mm. طبعا انا قلت لكم ان احنا بنستخدم الرينجز اللي الدايمتر بتاعها 5 ملم وبالتالي لازم يكون الميزوبيك بيوبل اقل من 5 ملم. لو لقيناه اكتر من 5 ملم يبقى بالتالي لازم هنبتدي نستخدم ال 6 ملم كيرا رينجز. Third step هنبص على الانتيريور ساجيتال ماب to identify the steep axis. زي ما احنا شايفين الستيب اكسس هنا 45 degrees. هنبتدي نشوف بعد كده الديستريبيوشن اوف اكتيزيا. هنلاقي ان هو ده اسيمتري تايب 2 لان الديستريبيوشن از 80% to one side and 20% to the other side يبقى بالتالي هنستخدم نوموجرام A. ادي نوموجرام A زي ما احنا شايفين تحت ده المانيفست سفير واللي في الجنب ده عباره عن الماينس سيلندر. احنا الريفراكشن بتاعت الحاله كانت -5 diopter sphere with -4 diopter cylinder. هنحط 160 arc length 300 micron to one side والاذر سايد هنحط 120 arc length 150 microns to the other side. هيتحطوا 160 300 هتبقى lower temporal وال 120 150 هتبقى upper nasal at 5 ملم. احنا خلاص عرفنا الرينجز اللي احنا هنحطها. هل بنحط الرينجز كده على طول؟ في الحقيقه لا، لازم نتاكد من الثيكنس at the implantation site ودي نقطه مهمه جدا. الانتراكورنيال رينج segment should not exceed 60% of the corneal thickness at the tunnel. كل نوموجرام بيبقى معاه الجدول ده زي ما احنا شايفين ان هو بيحدد لك كل arc length والمينيمم corneal thickness at the implantation tunnel area يكون قد ايه. يعني مثلا لو هنستخدم ال 150 لازم يكون the least thickness 250. لو هنستخدم ال 200 مايكرون يبقى 335 مايكرونز the least thickness. لو ال 250 تبقى 420. لو هنستخدم 300 يبقى at least 500 مايكرون at the tunnel area. طبعا في الحالة بتاعتنا هنبتدي نبص على الباكيمتري ماب.
لو لقينا ان الثيكنس نوت سفيشنت هنبتدي نختار اللي اقل منها. يعني مثلا فور اكزامبل احنا هنا هنحط ال 300 مايكرونز، لو ما قدرناش نحطها يبقى هنحط ال 250. طبعا الامبلانتيشن ديبث بيبقى 80% from the thickness at the tunnel. وفي الاكزامبل عندنا الباكيمتري ماب عندنا كويسه، وبالتالي هنقدر نحط الانتراكورنيال رينج سيجمنتس اللي اخترناهم من النوموجرام. هنشوف كيس نمبر 2. A patient with refraction -2 diopter sphere with -6 diopter cylinder axis 180 with best corrected visual acuity 0.7. Check the mesopic pupil size زي ما قلنا must be less than 5 mm. Third step هنبص على الانتيريور sagittal map to identify الستيب axis. الستيب axis عندنا هنا at 90 degrees. هنبتدي نشوف التايب اوف asymmetry، هتبقى asymmetry type 4 لان الاكتيزيا is distributed 50% on both sides of the steep meridian، وبالتالي هنستخدم نوموجرام C. ادي نوموجرام C. احنا قلنا refraction -2 diopter sphere with -6 diopter cylinder، يبقى هنختار 160 250 160 250 on both sides. هيتحطوا في المنظر ده temporal ونيزل at the 5 mm. هنرجع تاني نتأكد من ال thickness at the implantation site. في الكيس بتاعتنا المفروض ان احنا هنحط 250، يبقى محتاجين at least 420 microns. هنرجع نبص على الباكيمتري ماب، هنلاقي طبعا هي sufficient، وبالتالي هنحط ال 250 microns. وهنقول تاني لو ما قدرناش نحط ال 250 يبقى هنحط ال 200 microns، وهنحط الانتراكورنيال رينج سيجمنت at a depth of 80% from the thickness at the tunnel. هنكمل الكيرا رينج نوموجرام. An important issue should we always need to choose a topographic steep axis. زي ما انتم شايفين احنا بنينا الكيرا رينج نوموجرام على التوبوجرافيك ستيب اكسس، فعايزين نجاوب السؤال ده، هل انا كل مره لازم اختار التوبوجرافيك ستيب اكسس؟ If the best corrected visual acuity more than 0.6, choose the manifest or the topographic steep axis. Mostly both will be aligned أقل من 15 degree, but take care that in the manifest refraction the axis with the minus cylinder is the flat. يبقى لو ال best corrected visual acuity أكتر من 0.6 هتختار either the manifest أو التوبوجرافيك steep axis، بس خد بالك في ساعة المانيفست ريفراكشن الأكسس اللي بيبقى مع الماينس سيلندر ده بيبقى الفلات، فأنت هتاخد البيربنديكولار عليه. طيب if the best corrected visual acuity is less than 0.6 you can choose either the topographic axis or the coma axis. Mostly both are not aligned in more than 80% of cases. طب وده بيعتمد على ايه؟ It's surgical preference with no enough clinical data to support. Correcting the topographic axis will decrease the astigmatism and improve the best corrected visual acuity, but may affect the quality of vision if significant high order aberrations present. While correcting on the coma axis will improve also the best corrected visual acuity and quality, but will not read the cylinder or even may increase it. اللي انا عايز اقوله ان ده موضوع surgical preference. في جراحين بيشتغلوا على التوبوجرافيك ستيب اكسس، وفي جراحين بيشتغلوا على الكوما اكسس. الجراحين اللي بيصلحوا على الكوما اكسس بيصلحوا الهاي اوردر ابريشنز، بعد كده ممكن بيبتدوا يصلحوا اللو اوردر ابريشنز، فور اكزامبل مثلا بفيكيك اي او الز. هنبتدي نتكلم على modified كيرا رينج نوموجرام اللي هو الاسفريستي based نوموجرام. One of the important parameters that should be targeted in keratoconus is the Q value, where Q is the quality of vision. Sometimes the resultant flattening does not correlate to the best corrected visual acuity, mostly due to missing the Q value. ودي فعلا حاجات ساعات بنشوفها، تلاقي ان انت بعد ما عملت implantation للاي سي ار اس الكورنيا بقت flattened، ولكن ده مش متناسب مع البست corrected visual acuity، تلاقيه mostly نتيجة abnormal Q value. The rule is if you can implant less to achieve what you want even with less flattening this is better. بمعنى ان انت تعمل implantation لأقل segment تخليك تحصل على اللي انت عايزه achieve what you want اللي هي التارجت الكيو، even لو ما كانش فيه pronounced flattening قدامك this is better. الحاجة التانية no need to implant a segment in flat area except if there is high astigmatism. A study done by Paulo Ferrara found direct relation between intracorneal ring segment thickness and the change in Q value. في study باولو فيرارا عملها، كل ما الانتراكورنيال رينج thickness زادت كل ما التشينج in Q value
زاد. طبعا احنا عارفين زي ما قلنا في بارت 1 ان الفرارا رينج is exactly as the كيرا رينج. عايزين نشوف الاستادي بتاعه باولو فرارا طلع منها بايه. ده اول جدول عايزين نشوفه عشان نفهم الاستادي كانت بتتكلم عن ايه. كانت بتقارن الديفرنت ارك لينث ان ريليشن للاستجماتيزم والاسفريستي والكي ريدنجز، ولقت الاتي ان الشورت ارك لينث زي ال 90 ديجريز وال 120 وال 140 بيصلحوا استجماتيزم احسن، وكل ما بنزيد الاستجماتيك كوركشن بيقل، ولكن لما هنوصل لل 340 الاستجماتيك كوركشن هيزيد. والمعلومه دي احنا كنا برضو قلتها لكم لما كنا بنتكلم على النيبل كيراتوكونس، وقلنا ان احنا بنحط فيها يا اما ال 210 يا اما 355 يا اما المايورينج، وقلنا اللي بيفرق ما بين ال 210 والمايورينج هو الاستجماتيزم. كل ما الاستجماتيزم كان ريلاتيفلي اعلى يبقى نحط مايورينج. بالنسبه للاسفريستي والكي ريدنجز، كل ما الارك لينث زاد كل ما الكيو فاليو بقت مور بوزيتيف والكي ريدنجز بقت مور فلاتند. هنكمل الاسفريستي بيزد نوموجرامز. ده اول جراف. الاكس اكسس بيوريك السنجل او دبل سيجمنت ثيكنس 160 ديجريز، والواي اكسس بيوريك المين تشينج ان كيو فاليو. فور اكزامبل لقى ان ال 150 مايكرونز بتعمل تشينج في الكيو فاليو ماينس 0.07، ومثلا ال 200 مايكرونز بتعمل تشينج ان كيو فاليو ماينس 0.31، وابتدى يعمل سيجمنت وبعد كده دخل 2 سيجمنتس، يعني مثلا 150 مايكرونز بتعمل تشينج في الكيو فاليو ماينس 0.57. لو استخدم مثلا ال 150 وال 250 بتعمل تشينج ماينس 0.80. لو استخدم مثلا ال 200 وال 250 مايكرونز بتعمل تشينج في الكيو فاليو ماينس 1.02. بس الجراف ده كله خاص بال 160 ارك. الجراف الثاني اللي هنشوفه ده ريليتد لل 210 ارك. فور اكزامبل لما كان بيستخدم ال 150 كان التشينج في الكيو فاليو كان ماينس 0.36، لما كان بيستخدم ال 200 مايكرونز كانت ماينس 0.60، لما كان بيستخدم ال 250 كان التشينج ماينس 0.82. والجراف الاخير ده كان خاص بال 340 intracranial ring segment. زي ما انتم شايفين لما كان مثلا بيستخدم ال 150 كان التشينج ماينس 0.53، لو كان بيستخدم ال 200 كان التشينج ماينس 0.89، لما كان بيستخدم ال 250 كان التشينج ماينس 1.14. هنكمل الاسفريستي بيزد نوموجرامز. عايزين نعرف الستبس اوف ذيس نوموجرام. نمبر 1 identify the type of the cone، هل هو central ولا peripheral ولا bow tie ولا pellucid like. طبعا من الاول كده احنا مستثنين اول واحد واخر واحد، لان السنترال خلاص احنا اتفقنا بنحط له يا ال 210 يا المايورينج، والبلوسيد لايك اتكلمنا ان احنا بنحط له 120 على حسب وضع الستيب اكسس. يبقى معظم كلامنا هيكون في البريفرال كيراتوكونس والبوتاي او السنو مان كيراتوكونس. ستيب نمبر 2 identify the topographic steep axis. لو هتحط 2 segments يبقى لازم يتحطوا parallel للستيب اكسس، وده كنا قلناها في الميكانيزم اوف اكشن. ولو هتحط 1 segment يبقى at least one end parallel to the steep axis. نمبر 3 identify Q value. طيب دي هنعرفها ازاي؟ هنشوف ال pre-operative Q minus ال change in Q هتدينا minus 0.23 approximately normal Q value اللي احنا عايزين نوصل لها. ال change in Q دي هنعرفها من 3 graphs اللي احنا شفناهم في ال 2 slides اللي قبل كده. Step number 4 هن identify ال topographic astigmatism. لو كان high اكتر من 5 diopter choose short arc segments or 2 segments. زي ما احنا قلنا قبل كده كل ما الارك سيجمنت بيقل كل ما الاستجماتيك كوركشن بيزيد، او ان انت تستخدم 2 segments. Step number 5 choose the best intracranial ring segments from the above parameters. هناخد 3 cases علشان نقدر نعرف ازاي to apply this nomogram. اول كيس هي اول كيس كنا شرحناها في الكيرا رينج نوموجرام. هنشوف ازاي على الاسفريستي بيزد نوموجرامز كنا ممكن نختار رينج احسن. ادي الانتيريور ساجيتال ماب، وقلنا in this case the standard nomogram suggested implanting 160 300 microns lower temporal and 120 150 upper nasal. Following the steps of the asphericity based nomogram. Number 1 it's an oval cone. عرفنا ازاي علشان الtongue like extension.
الستيب اكسس 45 degrees. الكيو فاليو زي ما بانت قدامكم كده minus 0.56، واحنا قلنا الايكويشن اللي بنحطها ان البري اوبراتيف كيو minus التشينج اوف كيو equal minus 0.23 اللي هي النورمال كيو، يبقى بالتالي احنا عايزين التشينج ان كيو تكون about minus 0.33. التوبوجرافيك استجماتيزم زي ما بان عندكم is low لان هو 4 diopters، وبالتالي the best will be 160 to 150 لان change in Q is minus 0.34. the cone will be displaced. وبالاضافه كان النوموجرام الاولاني بيحط رينج 120 150 upper nasal، احنا قلنا no need to implant in flat areas، وده معنى الكلمه ان انت تحط least to achieve what you want. كيس نمبر 2 هنشوفها على التو نوموجرامز، هنشوف الكيرارينج نوموجرام وبعد كده اسفريستي بيزد نوموجرام. هنبتدي الاول بالكيرارينج نوموجرام. الريفراكشن بتاع البيشنت minus 1 diopter sphere with minus 5 diopter cylinder axis 170. البيست corrected visual acuity 0.8. الستيب اكسس at 80 degrees. ولو شفنا الاسيمتري هيطلع تايب 4 اكتازيا اللي هو بيبقى 50% on either side of the steep axis، يبقى هنستخدم نوموجرام سي. لو بصينا على نوموجرام سي والريفراكشن بتاعنا minus 1 diopter sphere with minus 5 diopter cylinder، يبقى هيختار ال 120 to 150 120 to 150 nasal and temporal. The standard nomogram suggests implanting 120 to 150 microns temporal and nasal. في الحقيقة this is not a bad option but it will not target the Q value. والحاجة التانية the astigmatism is not high to use a short arc segment. احنا عارفين ال 120 دي تعتبر واحدة من الشورت arc segments، وبالتالي ممكن نحط ال 140 or 160 will be better. وبما ان ال 140 مش موجودة في الكيرارينج يبقى احنا ممكن نحط ال 160. تعالوا بقى نشوفها لما هنمشي على الاسفريستي بيزد نوموجرام. الريفراكشن زي ما هو following the steps of the asphericity based nomogram. It's a bow tie cone. ليه؟ لأن في البوستيريور elevation بان الإزمث. الستيب axis at 80 degrees. الكيو فاليو هنقول البري اوبراتيف كيو فاليو زي ما بانت عندكم minus 0.95 minus التشينج في الكيو فاليو equal minus 0.23، يبقى التشينج in Q value equal minus 0.72. يعني أنا عايز أجيب either one ring أو two rings أحطهم التشينج فيهم يكون minus 0.72. Topographic astigmatism is relatively low 5 diopters. احنا قلنا لو كان اكتر من 5 diopters يبقى عالي، ف 5 diopters is relatively low. لو رجعنا للجراف هنلاقي the best will be 160 to 100 temporal 160 150 nasal، علشان ال change in Q with the 200 microns and the 150 micron is minus 0.73. وطبعا لو بصينا على الباكيمتري ماب هنلاقي ان الثيكنس يسمح ان انا اقدر احط الرينجز اللي احنا اخترناها. طب هل في اي اختيار تاني ممكن نعمله للبيشنت ده؟ Another option is 210 to 100 لان ال change in Q is minus 0.6 but one end must be parallel. زي ما انتم شايفين ان في end منهم لازم يكون parallel للستيب اكسس. كيس نمبر 3 هنتكلم عليها على طول على الاسفريستي بيزد نوموجرام. الريفراكشن minus 0.5 diopter sphere minus 4 diopter cylinder والاكسس 150. Following the steps of the asphericity based nomogram. أول حاجة it's an oval cone عشان فيه tongue like extension. تاني حاجة الستيب axis at 60 degrees. الكيو value زي ما بانت عندكم minus 0.7، يبقى معنى ذلك عايزين نحط حاجة الchanging Q فيها minus 0.47. التوبوجرافيك استجماتيزم is low زي ما بان عندكم برضو تقريبا 3.5 diopter، وبالتالي the best will be 160 to 150 lower temporal لأن ال change in Q with the 250 is minus 0.34. ولو بصينا على الباكيمتري ماب هنلاقي إن إحنا عندنا availability إن إحنا نقدر إن إحنا نimplant السيجمنت دي. ولو بصينا على ال Q value البوست اوبراتيف هنلاقيه طلع around الفاليو اللي إحنا متوقعينه، طلع minus 0.41. طيب انتوا بان قدامكم دلوقتي الثيكنس ماب، والثيكنس باين ان احنا ممكن نزرع اكتر من كده. يعني مثلا ممكن نحط 160 300. انا ما رضيتش اختار ال 300 بسبب ان احنا عارفين ان الثيكنس بيبقى ريليتد للمايوبيك كوركشن، والبيشنت ما عندوش مايوبيا كتير، هو يا دوبك minus 0.5 diopter sphere، وبالتالي زي ما احنا نرجع
للرول اللي احنا قلناها implant less to achieve what you want. هنتكلم على ال combined procedures. The most common combined procedure is cross-linking. Results shown that sequential intracorneal ring segment done first followed by cross-linking within 3 to 6 months gives better results than both done simultaneous or cross-linking first followed by intracorneal ring segment. يعني الستاديز بينت ان البيست ريزلتس لما نعمل امبلانتيشن للانتراكورنيال رينج سيجمنت الاول وبعد 3 أو 6 شهور نعمل كروس لينكينج، احسن مما تعملهم الاثنين مع بعض، او لو هتعمل الكروس لينكينج الاول followed by the intracorneal ring segment. ولكن نرجع للمعلومه المهمه، sometimes there may be a loss of best corrected visual acuity following الكروس لينكينج. المعلومه دي احنا قلناها كتير، ان انت بعد ما تحط intracorneal ring segment وهنستنى مثلا فتره وهنعمل كروس لينكينج، قول للبيشنت ان في احتمال ان يحصل loss of the best corrected visual acuity. طبعا تاني combination intracorneal ring segments may be combined with any other refractive procedure. طيب how to improve the vision after intracorneal ring segment? One of the main advantages of intracorneal ring segment is reversibility. You may require to readjust, exchange an intracorneal ring segment for better results. المعتاد ان احنا بعد ما بنعمل implantation للintracorneal ring segment ان احنا بنطلب من البيشنت within اسبوع ل 10 ايام ان هو يعمل توبوجرافي تاني علشان نقدر نحدد هل وضع الانتراكورنيال رينج سيجمنت كويس، او احنا مثلا محتاجين نعمل لها ري ادجستمنت، او ان احنا نشيلها ونحط واحده تانيه خالص. وعشان كده الريفرسيبيليتي is one of the main advantage of intracorneal ring segment. You can improve the vision with glasses or contact lens او refractive surgery example الفيكيك IOLs او البي ار كي بلس الكروس لينكينج. وانا جبت لكم من شويه اكزامبل للفيكيك IOLs. الجراحين اللي بيعملوا امبلانتيشن للانتراكورنيال رينج سيجمنت along the coma axis بيبقى غرضهم ان هم يصلحوا الهاي اوردر ابريشنز، وبعد ما بيصلحوا الهاي اوردر ابريشنز بيصلحوا اللو اوردر ابريشنز with زي ما قلت لكم فور اكزامبل فيكيك IOLs. اخر حاجه هنتكلم فيها في الانتراكورنيال رينج سيجمنت هي الكومبليكيشنز اوف انتراكورنيال رينج سيجمنت. هنقسمهم لتو جروبس. اول جروب surgically related complication which is less common now with the introduction of the femtolaser tunnel formation. لما كنا بنعمل زمان المانيوال تكنيك كان الموست common complication ring decentration, asymmetric position أو corneal perforation. لكن مع ظهور الفيمتوليزر في الحقيقة الكومبليكيشنز دي بقت قليلة جدا وبقت very mild complication for example subconjunctival hemorrhage, suction ring loss and very rare corneal perforation في أقل من 0.6%. Post-surgical related complications. Early post-operative foreign body sensation and mild corneal edema for 24 to 48 hours. تاني حاجة migration. If early you can reposition, but if late it's difficult and extrusion will occur with increased incidence of infection, so it's better to remove the segment. تالت complication والمهم جدا is extrusion. Extrusion is due to the interference with the stromal nutrition anterior to the segment, with the resultant stromal thinning and extrusion. Careful slit lamp examination shows progressive stromal thinning over the segment. The earliest sign is recurrent epithelial erosion over the segment. Removal of the segment is mandatory. طبعا احنا بنشوف الاكستروجن of the intracorneal ring segments خاصة في الناس اللي كانوا عاملين implantation superficial. وسببها زي ما انتم شفتوا بيبقى فيه interference with the stromal nutrition anterior to the segment، وبالتالي بيبتدي الجزء الانتيريور ده يبتدي يحصل له thinning لغايه ما تبقى السيجمنت extruded خالص. وبالتالي اي بيشنت عامل implantation لانتراكورنيال رينج سيجمنت في الفولو ابس المفروض ان انت بالسليت لامب تعمل اكزامينيشن للجزء من الاستروما اللي قدام الانتيريور سيجمنت عشان تشوف هل بيحصل له thinning ولا لا. وفعلا الارياست ساين اللي بتبان recurrent epithelial erosion over the segment، ولو حصل extrusion يبقى removal of the segment is mandatory. وادي صوره للاكستروجن، وزي ما انا قلت لكم الاكستروجن موستلي بيحصل عند الانسيجن، ودي كنا حاجه قلناها لما كنا بنشرح في بارت 1 لما جبنا سيره الفيجن رينج، وقلت لكم ان هم قللوا الارك لينث من 353 ديجريز خلوه 340 علشان لقوا ان في كومبليكيشنز زي الاكستروجن بتحصل عند الانسيجن سايت، وبالتالي احنا فعلا اكستروجن بنلاقيها موست كومن عند الانسيجن سايت. Infectious keratitis which may require segment removal، وادي المنظر بتاعها زي ما احنا شايفين كده، بيبقى طبعا فيه associated corneal edema، وطبعا هيكون فيه pain low grade uveitis، وبالتالي
لازم نشيل السيجمنت فورا. واخر حاجه خالص sterile infiltrates at the tunnel which is asymptomatic but if in doubt treat as infection. ادي المنظر بتاعها، ودي حاجه بنشوفها في اي حد مركب رينجز لفتره طويله اللي هي sterile infiltrates at the tunnel. احنا كده خلصنا الانتراكورنال رينج سيجمنتس. اللي عنده اي سؤال يتفضل ويسالني.